السلام عليكم. في هذه الحصه ان شاء الله غنحاول نخدم معكم التمرين التطبيقي. عطيك الداله اف دو اكس كتساوي بين قوسين سينيس اكس بين قوسين او تا واحد على اكس. اول سؤال قالك بين ان اف دو اكس ناقص سينيس اكس على اكس اصغر من لا فالور ابسولي دو سينيس اكس. اش غنقول؟ الجواب تاعو لدينا اف دو اكس ناقص سينيس اكس على اكس ماذا يساوي؟ نعوضو اف دو اكس هي سينيس اكس او تا واحد على اكس ناقص سينيس اكس على اكس. باش غتحاول تعمل دابا سينيس اكس غتجيك هي سينيس اكس عامل او تاع واحد على اكس ناقص واحد على اكس. فهمتوني ولا لا؟ هاد سينيس اكس راه مضروبه في واحد مقسوم على اكس عملت سينيس اكس غندرك هادي غتبقى او تا واحد على اكس. هاي غندرك هادي غتبقى واحد على اكس. هاي متفقين؟ غندير نعلم ان او دو اكس محصورة بين اكس وبين اكس موان زيرو. اذا او تاع واحد على اكس محصورة بين واحد على اكس وواحد على اكس ناقص واحد. عوضت اكس بواحد على اكس. متفقين؟ هاد واحد دابا غنقص اطراف هادي او تا واحد على اكس ناقص واحد على اكس، يعني غنقص عليهم كاملين واحد على اكس. اش غتجيني؟ او تاع واحد على اكس ناقص واحد على اكس محصورة بواحد على اكس ناقص واحد على اكس هي زيرو، ولكن ما كاين او تساوي واحد على اكس ناقص واحد. ها هي ناقص واحد على اكس اللي هي تاع هادي غتشطب مع هادي غتبقى في المجموع ناقص واحد، هي ناقص واحد. متفقين؟ وبما ان الصفر اصغر من واحد غنديرو بما ان واحد اكبر من الصفر فان او دو اكس او دو واحد على اكس ياك موان ان سور اكس محصور بين زيرو وبين ناقص واحد، حيت زيرو اصغر قطعة من واحد. اذا غنستنتج بلي او تاع واحد على اكس ناقص واحد على اكس غتكون محصورة بين ناقص واحد وواحد. متفقين؟ يعني ان القيمة المطلقة تاع او تاع واحد على اكس ناقص واحد على اكس اصغر من واحد. متفقين؟ متفقين حد معايا فهاد؟ متفقين؟ دابا فاش غنضرب اطراف؟ دابا ركزوا معايا، انا وصلت لهاد اطراف كيف كتشوف بين القيمة المطلقة هاد التعبير واش فيه القيمة المطلقة ولا ما فيش القيمة المطلقة؟ ما فيش القيمة المطلقة. الوغ شنو غندير؟ غندير لدينا القيمة المطلقة تاع اف دو اكس ناقص سينيس اكس على اكس ماذا يساوي؟ القيمة المطلقة تاع سينيس اكس هو او تاع واحد على اكس ناقص واحد على اكس. زد القيمة المطلقة، هذه شحال القيمة المطلقة تاع اف بي؟ هي القيمة المطلقة تاع سينيس اكس هو القيمة المطلقة تاع او تاع واحد على اكس ناقص واحد على اكس. متفقين؟ بصح هادي نحاول نكمل لكم هنا. متفقين؟ دابا هادي فاش غنضربها؟ في القيمة المطلقة تاع سينيس اكس، وهادي تاهي فاش؟ في القيمة المطلقة تاع سينيس اكس. غندير وبينهم القيمة المطلقة تاع سينيس اكس هو القيمة المطلقة تاع او تاع واحد على اكس ناقص واحد على اكس اصغر من واحد في القيمة المطلقة تاع سينيس اكس. ضربت هادي في القيمة المطلقة تاع سينيس اكس تا هاد واحد غنضربو في القيمة المطلقة تاع سينيس اكس، يعني تجي بحال واحد في القيمة المطلقة تاع سينيس اكس ولا هي القيمة المطلقة تاع سينيس اكس. هادي شحال؟ هي القيمة المطلقة تاع اف دو اكس ناقص سينيس اكس على اكس. غنعوضها
صافي وانا ساليت. سؤال قالك سؤال الاخر قالك استنتج ان الليميت عندما اكس يقول 0 تاع اف دو اكس. شنو نقول؟ نقول لدينا ليميت سينيس اكس لما اكس يقول 0 يساوي سينيس 0 يساوي 0. تعوض اكس بزيرو. متفقين؟ غنحاول نذكركم بواحد القاعده. نمسح بعدا كي السبوره غنحاول نذكركم بها. شنو هي؟ الا كان القيمه المطلقه تاع اف دو اكس ناقص ال اصغر من جي دو اكس وكان ليميت تاع جي دو اكس غيساوي 0 لما اكس يقول ا كيفما كانت، سواء بليس لافيني ولا موان لافيني ولا عدد كيما كانت، الو غتنتج ان ليميت لما اكس يقول ا تاع اف دو اكس تساوي ال. هي هادي، عندي ليميت تاع هادي كتساوي سين 0 كتساوي 0. الو واش غنستنتج؟ ان الليميت تاع هادي تاع اف دو اكس كتساوي، غدير بحال هكا، غدير ليميت تاع اف دو اكس كتساوي سينيس اكس على اكس. واش غدير حتى بحال هكا؟ ها جاوب ندخل عليك بالله. غدير حتى بحال هكا. ايوا ركزوا معايا شنو غنوريكم شنو ندير. ركزوا معايا ركزوا معايا. دابا غنكتبو هادي، عندنا هادي متفقين، يعني اف دو اكس ناقص سينيس اكس على اكس محصورة بين القيمة المطلقة تاع سينيس اكس وناقص القيمة المطلقة تاع سينيس اكس. متفقين؟ حقاش القيمة المطلقة تاع سينيس اكس معرفناش واش موجبة ولا سالبة. متفقين؟ هاد القيمة المطلقة تاع سينيس اكس كامل بحال هادي تعتبرها هي ا، يعني هادي غتولي محصورة بين ا و موا. متفقين؟ هاد حنا اش بغينا؟ ليميت تاع اف دو اكس، يعني هادشي غتصيفط للطرف الاخر، غتولي اف دو اكس محصورة القيمة المطلقة تاع سينيس اكس ناقص زائد سينيس اكس على اكس، ياك؟ والقيمة ناقص القيمة المطلقة تاع سينيس اكس زائد سينيس اكس على اكس. متفقين؟ غنديرو وبما ان ليميت لما اكس يقول 0 تاع ناقص القيمة المطلقة تاع سينيس اكس زائد سينيس اكس على اكس ماذا يساوي؟ هي ناقص القيمة المطلقة تاع سينيس 0 زائد 1. هذه قاعدة، هي 1. سينيس 0 شحال؟ هي 0، يعني تجيني ناقص القيمة المطلقة تاع 0 زائد 1 اللي هي 1. وندوز لهادي وندير عاوتاني ليميت لما اكس يقول 0 تاع القيمة المطلقة تاع سينيس اكس زائد سينيس اكس على اكس ماذا يساوي؟ هادي نعوض اكس بزيرو، سينيس 0 القيمة المطلقة زائد 1، حقاش ليميت تاع هادي هي 1. سينيس 0 شحال؟ هي 0، هي القيمة المطلقة تاع 0 زائد 1 اللي هي 1. هادي عطاتني 1 وهادي عطاتني 1. هاكشي. إذا وحسب خاصية النهاية والترتيب فإن ليميت تاع اف دو اكس تساوي 1 لما اكس تقول 0. علاش؟ هادي عطاتني 1 وهادي 1. متفقين؟ دابا غنحاول نوريكم واحد الطريقة أخرى. تصنتو لي مزيان. غنحاول نمسح هاد السبورة هادي، غنحاول نخليها أسئلة، ندوز الطريقة الثانية. الطريقة الثانية نوريكم شنو ندير. غنحاول ندير القيمة المطلقة تاع اف دو اكس ناقص 1 اش تساوي؟ هي القيمة المطلقة تاع سينيس اكس، ياك؟ ولا عرفت ديرو؟ انا باغي اف دو اكس ناقص سينيس اكس على اكس. شنو يستنتج؟ يعني باغي نستنتج من هنا، يعني باغي من هاد القيمة المطلقة نجيب هاد التعبير. الو واش خصني ندير؟ خصني نقص سينيس اكس على اكس ونزيد سينيس اكس على اكس، يعني تولي بحال ناقص سينيس اكس على اكس زائد سينيس اكس
على إكس ناقص واحد. بحال هكا غتولي. فهمتوني؟ لحقاش هاد راه هي متفقين. غندير ونعلم أن اش كتعرفوا واحد القضية. القيمة المطلقة تاع أ زائد بي كندير أصغر من أو تساوي القيمة المطلقة تاع أ زائد القيمة المطلقة تاع بي. هي ديالها نطبق القيمة المطلقة تاع اف دو إكس ياك زائد سينيس ناقص عفوا ناقص سينيس إكس على إكس زائد سينيس إكس على إكس ناقص واحد. كيف داير أصغر من أو تساوي القيمة المطلقة تاع اف دو إكس ناقص سينيس إكس على إكس زائد القيمة المطلقة تاع اف دو إكس سمحوليا تاع سينيس إكس على إكس ناقص واحد. ماذا تحدى بوي؟ واش فهمتوني ولا لا؟ اعتبرت هي هادي و ب هي هادي، يعني ها ها ب. فهمتوني؟ وشنو غادي ندير؟ تصنتو عندنا هادي كي دايره اصغر من سينيس اكس. غنقول لدينا القيمة المطلقة تاع اف دو اكس ناقص سينيس اكس على اكس اصغر من القيمة المطلقة تاع سينيس اكس. هاي اش غنزيد عليها؟ هادي غنزيد عليها هادي، اي القيمة المطلقة تاع اف دو اكس ناقص سينيس اكس على اكس زائد القيمة المطلقة تاع سينيس اكس على اكس ناقص واحد. اش غتولي؟ أصغر من القيمة المطلقة تاع سينيس إكس زائد القيمة المطلقة تاع سينيس إكس على إكس ناقص واحد. هاي فاهمين؟ زدت هادي وزدت هادي متفقين معايا لحد معايا فهادي متفقين. دابا تصنتو لي فواحد القضية. تصنتو عافاكم. دابا هاد اف دو اكس ناقص واحد كي داير كتساوي القيمة المطلقة تاع هادي، والقيمة المطلقة تاع هادي أصغر من هادي. متفقين؟ قبل ما نقول هاد الهضرة اش كان ليا تاني نقول؟ قبل ما نقول هاد الهضرة كان ليا نقول إذا القيمة المطلقة تاع اف دو اكس موان زان غتولي أصغر من أو تساوي القيمة المطلقة تاع اف دو اكس ناقص سينيس اكس على اكس ياك زائد القيمة المطلقة تاع سينيس اكس على اكس ناقص واحد. هكا راني نقول هكا هادي كنعوضها بالقيمة المطلقة تاع اف دو اكس ناقص واحد. فهمتوني؟ ونقول وحيث أن القيمة المطلقة تاع اف دو اكس ناقص سينيس اكس على اكس أصغر من القيمة المطلقة تاع سينيس اكس، فإن هاش غنستنتج أن هادي زائد هادي هاي القيمة المطلقة تاع اف دو اكس ناقص سينيس اكس على اكس زائد القيمة المطلقة سينيس اكس على اكس ناقص واحد غتولي أصغر من القيمة المطلقة تاع سينيس اكس ياك زائد القيمة المطلقة تاع سينيس اكس على اكس ناقص واحد. إذا شوف عندك هادي صغر من هادي كامل وهادي صغر من هادي. عندكم هاي هادي شوف تبع معي هادي هاي صغار من هادي. شوف بلاتي تسنى هاي ركزوا معي هادي صغار من هادي كاملة. ها أنا أطرتها لك هاي وهادي كاملة اللي هي هادي صغر من هادي. ألوغ تستنتج أن هادي صغر من هادي. ألوغ غتستنتج مايل غتستنتج أن القيمة المطلقة تاع اف دو إكس موان زان غتكون أصغر من القيمة المطلقة تاع سينيس إكس زائد القيمة المطلقة تاع سينيس إكس على إكس ناقص واحد. ناقص واحد. متفقين؟ ألوغ أنا شنو خصني نقول؟
وحيث أن خاصني نحسب ليميت ياك هاي ليميت لما إكس يؤول زيرو القيمة المطلقة تاع سينيس إكس يساوي القيمة المطلقة تاع سينيس زيرو اللي هي زيرو. حسبت هاد وغنوز نحسب هاد، وبما أن ليميت سينيس إكس على إكس يساوي واحد لما إكس يؤول زيرو، فإن ليميت القيمة المطلقة تاع سينيس إكس على إكس ناقص واحد لما إكس يؤول زيرو يساوي زيرو، حقاش هادي عوضها بواحد. متفقين؟ دابا هادي زيرو وهادي زيرو غندير، وبالتالي فإن القيمة المطلقة تاع اف دو إكس موازنة غتولي صغر من زيرو. متفقين؟ صغر من زيرو. متفقين؟ شنو غنقول في الاخر؟ نمسح هاد السبورة بنكتب لكم شنو نقول في الاخر. في الاخر غنقول اذا وحسب خاصية النهاية والترتيب فإن ليميت تاع اف دو اكس يساوي واحد لما اكس يؤول زيرو وغتساليتيها. متفقين ولا لا؟ متفقين. دابا غندوز السؤال الثاني. تنجو غنحاول نمسح السبورة باش ندوز السؤال الثاني. هادي لكل اكس اكبر من الصفر نبينو هاك. شنو غنديرو؟ ركز معايا. دابا انت بغيت تبين ان القيمة المطلقة تاع اف دو اكس صغر من واحد ل اكس، اش غتقول؟ هاي لدينا القيمة المطلقة تاع اف دو اكس ماذا يساوي؟ القيمة المطلقة تاع سينيس اكس عامل او تاع واحد على اكس يساوي القيمة المطلقة تاع سينيس اكس هو القيمة المطلقة تاع او تاع واحد على اكس. فهمتوني؟ دابا عندكم قاعدة القيمة المطلقة تاع ا بي هي القيمة المطلقة تاع ا في القيمة المطلقة تاع بي. هذا الأقواس هادو. حليت القوس سديت القوس هنا سديت القيمة المطلقة. متفقين؟ شنو غنقول؟ وحيث أن سينيس إكس محصور بين ناقص واحد وواحد فإن القيمة المطلقة تاع سينيس إكس غتولي أصغر من أو تساوي واحد. علاش؟ القاعدة اش كتقول؟ القيمة المطلقة تاع أ أصغر من أو تساوي إر، يعني أ محصورة بين موا إر و إر. طبقت هاد القاعدة، كانت عندي هاد الحالة ورديتها لهاد الحالة. متفقين؟ دابا بقات لي هاد غندير ونعلم أن او دو إكس محصور بين إكس موان زيرو، يعني ولكن اش عندي في بلاصة او دو إكس؟ عندي واحد على إكس. او تاع واحد على إكس محصورة بين واحد على إكس وواحد على إكس ناقص واحد. متفقين؟ إذا فهمتوا اش غنقولو؟ وحيث أن إكس أكبر قطعا من الصفر كيف عطانو لينا، فإن أو تاع واحد على إكس غتكون محصورة بين زيرو وبين واحد على إكس. هنا غنديرو قطعا. علاش؟ أنا نشرح لكم علاش. أنا نعطيكم مثال ونشرح لكم علاش. دابا هادي يمكن كتكون كتساوي هادي. نعطيك مثال. ناخدو مثلا واحد على إكس ناخدوها كتساوي زيرو. او ديال واحد على إكس هي او تاع زيرو هي زيرو. هادي هي او تاع واحد على إكس كتساوي او ديال زيرو كتساوي زيرو. متفقين؟ إذا من خلال اش كتستنتج؟ أن او واحد على إكس كتساوي او تاع واحد على إكس. هاي واحد على إكس كتساوي او تاع واحد على إكس. حيتاش غتبقى او تساوي. متفقين؟ ولكن دابا إكس هادي بحالة إلا كان واحد على إكس كتساوي زيرو. متفقين؟
دابا إكس كي عاطيولك أكبر قطعة من زيرو، متفقين؟ يعني إكس ميمكنش كيساوي زيرو، متفقين؟ وتوما تاني حاجة عندك إكس في المقام، يعني إكس مستحيل يكون كيساوي زيرو، يعني ميمكنش يكون كيساوي زيرو، متفقين؟ متفقين؟ ركزو معايا، واحد على إكس وواحد على إكس من الفوق، إكس ما أنها تخالف الصفر، واحد على إكس ميمكنش يساوي زيرو، فهمتوني؟ دابا إكس كي داير عندكم تخالف الصفر، يعني واحد على إكس ميمكنش ليه يساوي زيرو، متفقين؟ غيساوي واحد على جوج، واحد على ثلاثة، واحد على ربعة، على حسب لي فالور ديال إكس، متفقين؟ و أو تاع واحد على إكس شحال غتكون تالي؟ شحال غتكون تالي؟ تصنتو مثلا نعطيو أو ديال إكس نعطيوها واحد على جوج، إكس نعطيوها جوج في هاد الحالة، متفقين؟ متفقين؟ جبدولي أو تاع واحد على جوج، اش غديرو؟ غديرو في الوسط داك المستقيم، زيرو واحد جوج، واحد على جوج شي صفر ونص، كاين هنا جوج صح ديال صفر ونص شحال؟ هو هذا هو الصفر، واش دابا الصفر كيساوي واحد على جوج؟ لا، إذا واش غتبقى أو دو واحد على إكس كتساوي واحد على إكس؟ لا، غتردها قطعا، فهمتوني؟ غتردها قطعا. ناخدو مثال آخر، ناخدو مثلا واحد على ربعة، واحد على ربعة جاتنا هنا، أو ديال واحد على ربعة كتساوي زيرو، متفقين؟ كتساوي زيرو، واش زيرو كتساوي واحد على ربعة؟ لا، الوغ انت اش غدير؟ قطعا، متفقين؟ علاش رديناها قطعا ولا لا؟ متفقين؟ خذ أمثلة وجرب، راه ميمكنش تلقى هادي كتساوي هادي، متفقين؟ دابا أو ديال واحد على إكس كي نديرها؟ بوزيتيف، بما أننا عرفناها بوزيتيف شنو نقولو؟ غنقولو إذا القيمة المطلقة تاع أو تاع واحد على إكس كتساوي أو تاع واحد على إكس، حقاش القيمة المطلقة ما بداخلها قد يكون موجب وقد يكون سالب، هاو حنا عرفناه موجب، القيمة المطلقة تاع أو ديال واحد على إكس كتساوي أو ديال واحد على إكس، متفقين؟ غنرجعو للسطر غنديرو ومنه القيمة المطلقة تاع اف دو إكس كتساوي القيمة المطلقة تاع سينيس إكس فاش أو ديال واحد على إكس، غتحيد هاد القيمة المطلقة حقاش القيمة المطلقة تاع أو تاع واحد على إكس هي أو تاع واحد على إكس، متفقين ولا لا؟ متفقين؟ اش غتولي في الاخر؟ غنديو إذا القيمة المطلقة تاع اف دو إكس كتساوي هادي، متفقين؟ غنقولو وحيث أن كيف دابا القيمة المطلقة تاع سينيس إكس أصغر من أو تساوي واحد، و أو تاع واحد على إكس محصور بين واحد على إكس و زيرو، ياك؟ غنمسح هاد السبورة، فإن سينيس إكس القيمة المطلقة تاع سينيس إكس أو تاع واحد على إكس غتولي صغر من واحد في واحد على إكس اللي هي واحد على إكس، يعني اف دو إكس القيمة المطلقة تاع اف دو إكس صغر من واحد على إكس، وهاد تبينتيها هادي راه هي القيمة المطلقة تاع اف دو إكس، هاي هادي القيمة المطلقة تاع اف دو إكس، فهمتوني؟ هادي القيمة المطلقة تاع اف دو إكس، فهمتوني؟ كانت دابا في الأول كانت القيمة المطلقة تاع أو تاع واحد على إكس، عندي أو تاع واحد على إكس بوزيتيف كبر من زيرو، درت إذا القيمة المطلقة تاع أو تاع واحد على إكس كتساوي أو تاع واحد على إكس، ومنه القيمة المطلقة تاع اف دو إكس كتساوي القيمة المطلقة تاع سينيس إكس حيت القيمة المطلقة أو تاع واحد على إكس، صافي. ودرت وحيث أن هادي صغر من واحد وهادي محصورة بين هادي وهادي، فإن هادي في هادي غتولي صغر من هادي في هادي، يعني القيمة المطلقة تاع اف دو إكس صغر من هادي، صافي.
السؤال الاخر قالك استنتج ليميت عندما اكس يؤول بلس لانفيني ديال اف دو اكس. اش غتقول؟ لدينا القيمة المطلقة اف دو اكس اصغر من 1 على اكس، يعني القيمة المطلقة اف دو اكس ناقص زيرو اصغر من 1 على اكس. علاش بينت انا الزيرو؟ باش نطبق قاعدة تاع القيمة المطلقة تاع اف دو اكس ناقص ال اصغر من جي دو اكس. باش نطبق هاد القاعدة تاع القيمة غنقول وحيث ان ليميت تاع 1 على اكس لما اكس يؤول بلس لانفيني تساوي زيرو اللي هي هادي، فإن وحسب مصادر تقارب ولو حسب خاصية النهايات والترتيب فإن ليميت تاع اف دو اكس تساوي زيرو لما اكس يؤول بلس لانفيني. هاد خاصية المصادر والتقارب غتقراو في لي سويت نيميريك يعني في المتتاليات العددية. دابا حاليا فقط قولوا حسب خاصية النهايات والترتيب. فهمتوني؟ دابا عرفتي بينت انا الزيرو باش نطبق هاد القاعدة. متفقين؟ متفقين. دابا بقى عندنا السؤال 3. تفرضوا في السؤال 3 غنمسح السبورة. دابا في هاد السؤال هادي اش قالك؟ بين ان هادي كتساوي 1. اش عندك؟ غتعوض اكس بزيرو، غتولي عندك او تاع 1 على زيرو اللي هي او تاع لانفيني. هاد زيرو كان زيرو بلس غيولي بلس لانفيني، كان زيرو موا لانفيني. اش قلت لك انا الا كانت او تاع لانفيني كتستعمل طريقة التقطيع. اش كتقول؟ نعلم ان او دو اكس محصور بين اكس و اكس موان زيرو، اي او ديال 1 على اكس محصور بين 1 على اكس و 1 على اكس موان زيرو. غنوحد المقامات، يعني او تاع 1 على اكس محصورة بين 1 على اكس و 1 ناقص اكس على اكس. غنضرب في اكس، يعني اكس او تاع 1 على اكس محصور بين اكس في 1 على اكس هي 1 و اكس هادي هي 1 ناقص اكس، لحقاش اكس غتختزل مع هادي. متفقين؟ دابا الا خصني نحسب الليميت عندما اكس يؤول زيرو اش نقول؟ وبما ان ليميت عندما اكس يؤول زيرو تاع 1 ناقص اكس تساوي 1 اللي هو هذا، فإنه حسب خاصية النهايات والترتيب اش كتستنتج؟ ليميت اكس او دو 1 على اكس تساوي 1 لما اكس يؤول زيرو. علاش؟ لحقاش هادي عطاتك 1 وهادي 1، إذا الليميت تاعنا غتكون 1. متفقين؟ دابا قالك اوجد من جديد الليميت ديال اف دو اكس عندما اكس يؤول زيرو. صنتو دابا هادي كي غنديرو ليها؟ غنطلقو من اف دو اكس. غنقول عندي اف دو اكس ياك كتساوي سينيس اكس فاش او تاع 1 على اكس. غنحيد هادي هاي. متفقين؟ دابا كيف كتشوف خاصني نحسب الليميت عندما اكس يؤول زيرو. غندير ليميت عندما اكس يؤول زيرو تاع اف دو اكس ماذا يساوي؟ ليميت عندما اكس يؤول زيرو سينيس اكس و او تاع 1 على اكس. اش كنعرف انا في القواعد ديال الليميت ديال سينيس اكس؟ خاصها تكون مقسومة على اكس. الوغ اش غندير؟ هادي كتساوي ليميت اكس يؤول زيرو تاع سينيس اكس هاي على اكس قسمت على اكس وغنضرب في اكس اكس او تاع 1 على اكس. هادي شحال هادي بينا حسب ما سبق؟ 1. وهادي شحال عندنا؟ قاعدة 1 كتساوي 1 في 1 تساوي 1. غترجع للدار غدير لي ان الليميت تاع سينيس اكس على اكس لما اكس يؤول زيرو كتساوي 1 و ليميت لما اكس يؤول زيرو تاع اكس او تاع 1 على اكس تساوي 1 حسب السؤال السابق.
صافي وتساليتي. متفقين؟